المحبة صنعك يا ربي، والكره زمان صنعته الناس، نسيانهم نعمة يا ربي. بغضك ذبح يقتل الإحساس. شنو تحس كيف فنان رحل يرجع بصوت جديد مرة أخرى؟ حسب الأخبار اللي قاعدة تدور، شركة إنتاج كافون تحضر باش تهبط ألبوم جديد فيه تراكات مازال ما سمعهم حتى حد. يعني ممكن الجمهور يعيش آخر drop للفنان الراحل وآخر vibe بصوت كافون. الخبر هذا هبط كالنار في الساحة الفنية، خاصة عند الناس اللي كبرت على أغاني كافون وال style المختلف متاعه. وبرشا عباد قالوا اللي مجرد فكرة سماع صوته من جديد كافية باش تعمل nostalgie قوية على الاخر. التوا ما ثم حتى date رسمية للتنزيل، اما الترقب كبير برشا والناس تستنى في اي teaser ولا annonce من الشركة. ويبقى السؤال، هل الالبوم هذا باش يكون légendaire ويخلد اسم كافون اكثر، ولا باش يكون اصعب drop خاطرها اخر مرة يسمعوا فيها جديده؟